بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنتم تكتمون وما كنتم تكتمون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة وإذ قلنا للملائكة وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم اسجدوا لآدم اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا إبليس فأبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا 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 يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة اسكن أنت وزوجك الجنة اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما